لك يا بعد امك شلونك؟ حسن، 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 سمعي سمعي سمعي، هنيالك بويا حسون، هنيالك بويا الشهاده. اي يما، هنيالك. خلنا عاتب ابني شويه، خلنا اواسيه. يما، شلونك؟ لما جاء شوي ابويا، بالعافيه عليك الشهاده هاي، هنيالك بعد ابوك. لا تنسانا ابويا هناك يم رب العالمين، يم فاطمه الزهراء. عند الزهراء اشفعنا. اشفعنا عند الزهراء ابويا، هنيالك الشهاده ابويا. اي يما. هنيالك بعد ابوك. بعد امك الحج. نسيت العافيه عليك بعد ابوك. ربعك يما. حجي، ادري بيك انت تعبانه وربيتي. انا ربيتهم، انا ربيتهم لما عندنا الخير، انا ربيتهم يا يما لما عندنا الخير، وفروا من يا يما فرت الخير. يما. يا يما، اخي. امك الحيك. يما، شلونك يا بعد امك، شلونك؟ يا يما. يما، لو خرب لو نام باك، اخ يما، بعدك حلو لو خرب لو. بالعافيه عليك ابويا حسون، بالعافيه، بالعافيه. يما، اخ يما، يما، وحق لونك لون تغير، وحق لونك. يا يما. اخ يما، لو قال يما اشبح للولد، لو قال يما، يما، ويا اللي يشيعون، ويا اللي يشيعون رتك يا يما، ويا اللي يشيعون. على طولة. يما، فوق المجان وتشيع النعش فوق المجان، انا وتغسل يا يما بدمع العيون يا يما. ولا ننسى زينب، يوم الأربعين من نجت الكربلاء تقول له: ابو علي اخويا، اخويا، لجيتك يا اخويا وشايل الروس، اخويا وشايل الروس، لون تغير من الشموس. يا يما. خويا دوياس، خويا على حر الجمر جد ما يدوس يا اخو. ولا عليك، ولا عليك بعد اخوان، اشكرك، اشكرك، اشكرك حسين، حسين، المجال. انا اشكرك على المواساة. بعد عمري. الحسين ايش قدم؟ الحسين عليه هذا السلام. واجب، واجب ان هذا. ابسط شيء قدم الرضيع، الرضيع هذا لما يشربه. هذا فدا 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 وللزهراء فدا. هنيئا لك الشهاده انتم. هنيالك ابوي حسون، هنيالك بعد ابوك. لا تنسانا ابويا فاطمه الزهراء، لا تنسانا ابويا. رحم الله والديك، مبرون الذمه. ما ادري بعد ابوك، ما ادري، تونا خاطب لانا. الله يساعدكم. تونا خاطب لاخويا. الله يساعدكم ان شاء الله وماجور. بالعافيه عليك ابوي الشهاده، بالعافيه، بالعافيه. حجي، لا تبكين. لا تبكين حسن، لا تبكين. فدوة للعراق. شهيد زينب، زينب. فدوه، فدوه للشعب هذا. لا تخافين عليه. روح فدوة. فدوه، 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 فدوه. روح فدوة لكم يما. الحمد لله وشكر، الحمد لله، الحمد لله.